اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه تحويل ورده متعدده الطبقات الى مربع جراني، وكمان طريقه تشبيكه بحيث ان احنا نكون منه مفرش للسرير او مفرش للسفره او مخده زي ما احنا عاملينها كده دلوقتي للصالون. ان شاء الله تكون سهله وبسيطه. انا كنت شرحت معاكم قبل كده الورده متعدده الطبقات في اكتر من فيديو، بس النهارده هنكررها عشان نعمل منها المربع زي ما احنا شايفين. استخدمت خيط النول الفرنساوي وبعض طبعا الالوان استخدمت فيها خيط الصوف، واستخدمت ابره رقم 3 مللي. اول حاجه هنبدا نعملها مع بعض. بسم الله. هنعمل عقده وهشتغل مجموعه من السلاسل عباره عن 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. هقفلهم بمنزلقه في اول سلسله ارتفعتها، داخل الدايره بتاعتي دي انا هشتغل 8 غرزه نص عمود. هرتفع 4 سلسله، 1 2 3 4، وهعتبر منهم سلسلتين الارتفاع اللي هي ارتفاع غرزه النص عمود، والسلسلتين التانيين المسافه ما بين كل فراغ والتاني، وهعتبر نفسي كده اشتغلت اول غرزه نص عمود. بعد كده هدخل اشغل ادي 1 وسلسلتين مسافة ما بين كل غرزة نص عمود، 2 وسلسلتين، 3 4 وسلسلتين، 5 سلسلتين، 6 سلسلتين، 7، ونعد معايا ادي 1 2 3 4 5 6 7 8، وهعمل سلسلتين وهقفل بمنزلقة في تاني سلسلة انا ارتفعت بيها بالشكل ده في اول السطر. بالشكل ده بقى معايا 8 فراغات. نعد تاني نأكد عشان هي دي اللي هنشتغل عليها الوردة بتاعتنا. بنشتغل وردة من 8 ورقات، وضروري عشان نحولها لمربع تكون وردة من 8 ورقات، يعني ما ينفعش اعمل مربع من وردة من 6 ورقات او 4 ورقات. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. اول حاجة هبدأ اعملها في كل الفراغات اللي قدامي هبدأ اشتغل عليها. هشتغل غرزة حشو، وهشتغل داخل نفس الفراغ 4 عمود بلفة. 1 2 3 4، وتاني غرزة حشو في نفس الفراغ بالشكل دوت. كده كونا اول ورقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في كل الفراغات اللي جاية دي دلوقتي هشتغل فيها بنفس الطريقة، غرزة حشو 4 عمود بلفة، غرزة حشو بالشكل دوت، غرزة حشو 4 عمود بلفة في نفس الفراغ. ادي 1 2 3 4، تاني في نفس الفراغ غرزة حشو هقفل بيها، وهكذا هكمل كل الفراغات بنفس الطريقة. غرزة حشو 4 عمود بلفة، غرزة حشو، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين خلاص خلصت ال8 ورقات بتوع الوردة بتوعي، وعملت كمان غرزة الحشو. بعد كده هقفل بمنزلقة في غرزة الحشو اللي في اول ورقة اشتغلناها بالشكل ده. عايزة ارتفع للطبقة التانية من الوردة زي ما احنا شايفين. هشتغل سلسلة، هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، وفي الغرزة اللي قدامنا دي او غرزة النص عمود، ظهر النص عمود اللي احنا شايفينه دوت هدخل من الفراغ اللي قبله، وهرفع النص عمود بتاعي على الابرة، والف الخيط على الابرة واسحبه واخرج من وراء النص عمود بالشكل ده. بقى معايا حلقتين هسحبهم بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده هشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4. هروح تاني لغرزة النص عمود اللي قدامي اللي بعدها على طول زي ما احنا شايفين. هدخل في الفراغ اللي قبلها، هرفعها معايا على الابرة، هلف الخيط على الابرة واسحبه من تحتها
واشتغل غرزة حشو، وهكرر 4 سلسلة، 1 2 3 4. هدخل في غرزة النص عمود اللي قدامي، هدخل من قبلها الفراغ اللي قبلها وانزل من تحتها وارفعها معايا على الابرة بالشكل دوت. هلف الخيط على الابرة واسحبه من تحتها وهشغل غرزة حشو. هكمل لغاية ما اخلص كل الفراغات اللي قدامي بنفس الطريقة، 4 سلسلة وبنزل من تحت غرزة النص عمود وبرفعها لفوق وبسحب الخيط واخرج من تحتها وبعمل غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم وخلاص انا خلصت، وصلت خلاص، عملت ال4 سلاسل بتوعي. هقفل بمنزلقة طبعا في اول سلسلة انا ارتفعتها بعد ما خلصت وش الوردة بالشكل دوت. هلف الشغل بتاعي تاني بالشكل دوت لوش الوردة. عايزة ابدأ اضيف لون جديد علشان ابدأ اشتغل الطبقة التانية. هجيب لون تاني، هلف حلقة على الهواء بالشكل دوت وهقفلها عقدة. هسحبها من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده، وهقص الخيط خلاص القديم مش هشتغل بيه خلاص. هثبت طرفين الخيط معايا. طبعا انا هبدأ اشتغل دلوقتي على الفراغات اللي احنا عملناها اللي كانت في ظهر الوردة. الورقات الجديدة هنشتغلها في الفراغات اللي احنا اشتغلناها دي. هاخد طبعا طرفين الخيط اللي مش هشتغل بيهم القصيرين زي ما احنا شايفين، وهجيبهم في ظهر السلاسل اللي هشتغل عليها دلوقتي انا خلاص ارتفعت وهعمل طبقة جديدة. علشان اعمل طبقة جديدة لازم تكون اكبر من اللي قبلها. يعني في الطبقة دي كنا بنشتغل في وش الوردة اشتغلت غرزة حشو 4 عمود بلفة غرزة حشو، لا في كل طبقة هنزودها من طبقات الوردة في الوش بتاعها هنزود 2 عمود بلفة في كل ورقة. يعني دلوقتي انا اشتغلت غرزة حشو 4 عمود بلفة غرزة حشو، لا في الورقة اللي جاية في السطر التاني هشتغل غرزة حشو وال4 عمود بلفة هنزود عليهم 2 يبقوا 6 غرزة عمود بلفة غرزة حشو بالشكل دوت. هشتغل غرزة حشو اول حاجة، ودي اساسية في كل طبقات الورد معايا مش هغير فيها حاجة. بعد كده هشتغل 6 عمود بلفة، ادي 1 2 3 4 5 6. وبعد كده هعمل غرزة حشو تاني. نكرر في الورقة اللي بعدها هروح لها على طول في الفراغ اللي بعده هشتغل غرزة حشو و6 عمود بلفة. اتفقنا كان معانا 4 في اول ورقة او اول سطر، بعد كده زودنا عليهم في السطر التاني 2 عمود بلفة يبقى معايا 6 في كل ورقة. 2 3 4 5 6 وكمان غرزة حشو. هكذا هكمل كل ورقات الوردة زي ما انتوا شايفين. بتبدأ الوردة بتاعتي تكبر وبتبان الطبقات، لان طبعا كل طبقة اكبر من اللي قبلها، فبالتالي بتبدأ تبان وتبرز لنا الطبقة التانية. زي ما احنا شايفين كمان بنشتغل على الفراغات، فبتبقى الوردة بتاعتي مدياني طبقات بشكل جميل. هكمل كل الفراغات اللي جاية بنفس الطريقة غرزة حشو 6 عمود بلفة غرزة حشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني خلاص. انا خلصت كل الورقات اللي معايا او الفراغات اللي معايا. هقفل بمنزلقة في اول سلسلة موجودة معايا في اول ورقة اشتغلناها بالشكل ده. عايزة ارتفع للطبقة الثالثة، هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي بالشكل دوت. وزي ما عملنا بالظبط في الجزء الاولاني من الطبقة الاولى من الوردة هنعمل بردك في الجزء الثاني من الطبقة دي من الوردة. دلوقتي غرزة معايا اهي غرزة العمود معايا او الغرزة اللي احنا طلعنا بيها بالشكل دوت غرزة الحشو. هنزل من تحتها وهشغل غرزة حشو. كنا في الطبقة الاولى بناخد 4 سلاسل في كل فراغ، لكن احنا دلوقتي عشان نزود المسافة بتاعتنا او المساحة بتاعت الورقة عشان نزود فيها بعد كده 2 عمود بلفة في وش الوردة هنزود سلسلة في ظهر الورقة او ظهر الوردة.
يعني لما بنيجي نزود في وش الوردة بنزود في كل ورقة 2 عمود بلفة، لكن لما بنيجي نزود في ظهر الوردة بنزود في السلاسل سلسلة واحدة بس في كل سطر. يعني انا كنت باخد 4 سلسلة، لا هزود كمان سلسلة عليها في كل فراغ يبقى 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 6، لا سوري احنا عايزين 5 بس. هروح زي ما احنا شايفين، طبعا انا مش هاخد العمود اللي تحت دوت، لا انا هطلع العمود اللي قدامي على طول في الطبقة التانية وهشتغل من تحتيه بالشكل دوت زي ما عملنا الجزء الاول، وهشغل غرزة حشو. هعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، الاربعة الاولانيين اللي بدأنا بيهم السطر الاول، وزودنا سلسلة علشان السطر الجديد اللي احنا هنزوده. هروح ارفع الشغل بتاعي بالشكل دوت العمود بتاعي. هدخل في الفراغ اللي قبله هرفعه معايا على الابرة، هلف الخيط على الابرة واسحبه من تحت العمود بالشكل ده او من تحت الغرزة بتاعتي بالشكل دوت، وهعمل غرزة حشو. هكذا هكمل بنفس الطريقة 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح للغرزة اللي بعدها مباشرة ارفع غرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها وادخل من تحتها اسحب الخيط واعمل غرزة حشو جديدة. هكمل لغاية ما اوصل لاول السطر. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت نزلت تحت كل الاعمدة اللي قدام مني، وعملت كمان 5 سلسلة الاخرانيين. هقفلهم بمنزلقة في السلسلة اللي بناخدها معانا في اول السطر بالشكل ده. طبعا عايزة اضيف لون جديد، هدور الشغل بتاعي لوش الوردة وهبدأ اضيف اللون الجديد. زي ما اتفقنا بلف حلقة على الهواء على ايدي بالشكل ده. ممكن اسحبها كده بس امانا لينا ان الخيط ما يفصلش معانا او يفك، هعملها عقدة وهسحبها من الحلقة الموجودة على الابرة بالشكل دوت، وهبدأ اقص الخيط الاصفر خلاص مش هشتغل بيه. همسك طرفين الخيط، طبعا احنا بنشتغل على الفراغات اللي عملناها بس ورا السلاسل دي. همسك طرفين الخيط واجيبهم معايا في ظهر السلاسل اللي هشتغل عليها. زي ما اتفقنا احنا دلوقتي هنرتفع لطبقة جديدة، والطبقة الثالثة دي اول طبقة زي ما اتفقنا عملناها غرزة حشو و4 عمود بلفة غرزة حشو. بدأنا نزود في الطبقات، قلنا هنزود في وش الوردة 2 عمود بلفة في كل سطر هنرتفعه، يعني في الطبقة الثانية عملنا غرزة حشو 6 عمود بلفة غرزة حشو. كده خلاص وصلنا للطبقة الثالثة بتاعتنا، يعني هنشتغل غرزة حشو وفوق الستة كمان 2 يبقى 8 غرزة عمود بلفة وغرزة حشو. يعني تاني نكرر غرزة حشو 8 عمود بلفة غرزة حشو. بسم الله. ادي غرزة الحشو اول حاجة زي ما اتفقنا دي اساسية مش هنغيرها. بعد كده 8 عمود بلفة بعد ما زودنا طبعا 2. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8، وفي الاخر غرزة حشو. تاني نكرر هنعمل غرزة حشو و8 عمود بلفة، ضفنا 2 على 6 اللي في السطر اللي قبله يبقى 8 معايا في كل وردة فوق كل ورقة من ورقات الوردة دلوقتي. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8، وكمان غرزة حشو. طبعا كل طبقات الوردة كل الفراغات اللي جاية هشتغل فيها بنفس الطريقة، غرزة حشو 8 عمود بلفة غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني خلاص خلصت كل الفراغات اللي قدامي من ورقات الوردة، وبكده نكون خلصنا الثلاث طبقات اللي احنا عملناهم للوردة. هقفل بمنزلقة في اول سلسلة انا عملتها او اول غرزة حشو موجودة معايا في اول ورقة. عايزة طبعا اتنقل لظهر الوردة عشان خاطر ابدأ اعمل مربع الجراني بتاعي.
هرتفع سلسلة زي ما كنت برتفع في كل الطبقات، وهلف الشغل بتاعي بالشكل دوت. هشتغل على اني طبعا هشتغل طبقة جديدة، هعدل الشغل بتاعي بالشكل دوت. هنزل من تحت اول عمود زي ما بنشتغل طبيعي، وهشغل غرزة حشو. كنا في الطبقة اللي فاتت زودنا سلسلة على كل السلاسل اللي بنشتغلها، يعني بدأنا ب4 سلاسل وزودنا سلسلة في الطبقة اللي فاتت، يعني 5 سلاسل. في الطبقة دي طالما هنزود سطر جديد يبقى هنخليها 6 سلاسل في كل فراغ. ادي 1 2 3 4 5 6. هروح لأول عمود يقابلني او اول غرزة حشو، هنزل من تحتها بالشكل دوت وهسحب واعمل غرزة حشو. تاني هعمل 6 سلاسل، وقلنا ان احنا زودنا واحدة كمان في الطبقة دي سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6. هنزل من تحت طبعا الغرزة اللي قصادي على طول، وهسحب واعمل غرزة حشو. بنفس الطريقة دي هعمل في كل فراغ 6 سلاسل زي ما اتفقنا، زودنا سلسلة في كل فراغ، يبقى معايا في كل فراغ دلوقتي 6 سلاسل. وبعد كده بنزل من تحت الغرزة اللي قصادي على طول واسحب الخيط واعمل غرزة حشو. هكمل لغاية اول السطر وهرجع لكم. بكده انا خلاص خلصت كل السلاسل بتاعتي وعملت كل الفراغات الجديدة. هنقفل بمنزلقة طبعا زي ما اتفقنا في كل طبقة في السلسلة اللي برتفع بيها علشان اتنقل لظهر الوردة. هلف الوردة بتاعتي بالشكل دوت، وفي الوقت دوت انا هبدأ اعمل الجزء زي ما احنا شايفين دلوقتي. دي المخدة بتاعتي، المربع بتاعي اهو. هبدأ ادخل اللون الاخضر واشغل مربع الجراني بتاعي. هنشوف ازاي. هبدأ اضيف اللون الاخضر. قبل بس ما اضيف اللون الاخضر المفروض ان انا هبدأ اشتغل على الفراغات هي بتاعت ورقات الوردة، بس هبدأ اشتغل من نص الفراغ، يعني همشي بمنزلقة فوق كل السلاسل اللي قصادي دي زي ما احنا شايفين بالشكل ده لحد ما اوصل لنص السلاسل بتاعتي علشان ابدأ اشتغل مربع الجراني بتاعي بالشكل دوت. خلاص انا بقيت في نص الفراغ الاول. هجيب الخيط الجديد وزي ما كنا بنعمل كل مرة هلف حلقة على الهوا وهقفلها عقدة عشان اثبت عليها للامان. بعد كده هسحبها الحلقة دي اللي معايا من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده، وهقص الخيط القديم خلاص مش هشتغل بيه تاني، وهبدأ اشتغل خلاص مربع الجراني بتاعي. طبعا طرفين الخيط زي ما اتفقنا قبل كده بيكونوا معايا في ظهر السلاسل اللي هشتغل عليها. هرتفع 3 سلاسل، ادي 1 2 3. ده ارتفاع غرزة العمود بلفة لان احنا خلاص في غرزة الجراني هنبدأ نشتغل بالعمود بلفة. وهعتبر دوت اول عمود بلفة موجود معايا في الفراغ دوت. هشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. ادي 1 2 بالشكل دوت. الخيط طبعا اللي معايا زيادة هقصه وهعتبر دوت اول كورنر موجود معايا في الزوايا الاربعة او اول زاوية في الزوايا الاربعة من المربع. وطبعا هكمل الزاوية دي لما اجي لاخر السطر بعد ما هلف طبعا على فراغات الوردة. بعد كده هشغل سلسلة واحدة هي المسافة اللي بناخدها ما بين كل فراغ وفراغ في مربع الجراني. بعد كده في الفراغ اللي بعده هشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. بعد كده هاخد سلسلة واروح للفراغ اللي بعده. الفراغ اللي بعده هعتبره هو الزاوية التانية من المربع، وفي كل زاوية من زوايا المربع بشتغل 3 عمود بلفة، 2 سلسلة 3 عمود بلفة. يعني هشتغل دلوقتي 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 وما بينهم 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. هاخد سلسلة عشان اروح للفراغ اللي بعده
والفراغ اللي بعده هيعتبر فراغ عادي، يعني هشتغل فيه بس 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 سلسلة واروح للفراغ اللي بعده. والسلسلة اللي بنعملها دي بتزود عدد الفراغات او بتزود مساحة المربع في السطر اللي بعده، يعني بتديني فراغ جديد في السطر اللي بعده اشتغل فيه. دلوقتي اشتغلنا 3 عمود بلفة. في الفراغ اللي بعده هيكون زاوية من زوايا المربع، يعني دي الزاوية الثالثة بتاعتي، يعني هشتغل فيها 3 عمود بلفة 2 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 و2 سلسلة 1 2. تاني هدخل في نفس الفراغ اشغل 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. زي ما احنا شايفين بدأ المربع بتاعي يبان بالشكل دوت، بدأ المربع بتاعي يتشكل. سلسلة واروح للفراغ اللي بعده. الفراغ اللي بعده طبعا فراغ عادي مش زاوية من الزوايا، هشتغل فيهم بس 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. اللي بعدها زاوية من الزوايا، الزاوية الثالثة تقريبا. ايوه احنا اشتغلنا الزاوية الاولى اشتغلنا نصها في اول السطر، بعد كده الزاوية الثانية والثالثة. دي الزاوية الرابعة اللي هنشتغل فيها. اخدنا سلسلة هندخل في الزاوية الاخيرة. ادي 1. طبعا اتفقنا في كل زاوية بنعمل 3 عمود بلفة 2 سلسلة 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 2 سلسلة في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 وسلسلة وهروح للفراغ اللي بعده. الفراغ اللي بعده فراغ عادي، يعني 3 عمود بلفة بس داخل الفراغ. ادي 1 2 3 وسلسلة وهروح للفراغ اللي بعده. والفراغ اللي بعده زي ما احنا عارفين احنا اشتغلنا نصه، دي كانت الزاوية الاولى من المربع بتاعنا، يعني هنشتغل النص التاني بتاعها. هشتغل داخل الزاوية دي 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 وسلسلة وهقفل بمنزلقة في اول عمود بلفة عندي، يعني تالت سلسلة انا ارتفعت بيها علشان ابقى كملت الزاوية الرابعة اللي احنا بدأناها في بداية السطر. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت كونا خلاص المربع، وهنبدأ نشتغل على المربع بشكل طبيعي زي ما بنشتغل في غرزة الجراني او في مربع الجراني، وانا عملت لكم فيديو اتكلمت فيه عن مربع الجراني. دلوقتي انا خلاص فوق زاوية من الزوايا بتاعة المربع، هرتفع. لو عايزة اشتغل من فوق هنا زي ما انا واقفة في نفس المكان هرتفع واشتغل نص الزاوية او نص الكورنر، وبعد كده لما اجي لاخر السطر اكمل الكورنر كله. وممكن نمشي بمنزلقة بالشكل ده زي ما انا هعمل دلوقتي فوق الاعمدة اللي قدامي لغاية ما اوصل لاول فراغ وابدأ اشتغل من الفراغ الاول. وطبعا ده فراغ عادي يعني هشتغل فيه بس 3 عمود بلفة. هرتفع 3 سلاسل 1 2 3 ونعتبره اول عمود بلفة معايا في الفراغ، يعني هشتغل كمان عليه في نفس الفراغ 2 عمود بلفة. ادي 1 2 وهاخد سلسلة. واتفقنا دايما المسافة دايما بعد كل فراغ والتاني يكون سلسلة ما ننساهاش، عشان هي اللي بتديني الفراغات اللي في السطر التاني، بتزود عدد الفراغات في السطر اللي بعده. هنشتغل الفراغ اللي بعده زي ما احنا شايفين فراغ عادي مش زاوية، يعني هشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 سلسلة ما ننساهاش. دلوقتي انا رحت الزاوية من الزوايا الاربعة داخل الفراغ اللي في النص ده هشتغل زاوية تانية، يعني 3 عمود بلفة 2 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 2 سلسلة 3 عمود بلفة تاني في نفس الفراغ.
2 3. وهاخد سلسلة وهروح للفراغ اللي بعده. زي ما انتم شايفين بشتغل في الفراغات العادية 3 عمود بلفة وسلسلة بعديها، ولما بوصل للكورنر او للزاوية بشتغل فيها مرتين، يعني بشتغل 3 عمود بلفة 2 سلسلة 3 عمود بلفة. هكمل لحد ما اوصل لاول السطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت السطر بتاعي وخلصت كمان الزاوية الرابعة وعملت سلسلة. هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفعت بيها في السطر بتاعي بالشكل ده. عايزة ابدأ اضيف لون جديد، لان زي ما انتم شايفين كيس المخدة بتاعي او الخدادية بتاعتي بنبدأ نشتغل اخر سطر باللون السكري. هضيف اللون السكري زي ما كنا بنعمل. هلف حلقة على ايديا بالشكل ده وهقفلها عقدة، هسحبها من الحلقة الموجودة معايا على الابرة. خلاص هقص اللون الاخضر انا مش محتاجاه تاني. ولو حابين نربط الخيط مفيش مشكلة. وكمان ممكن ناخد الخيط دوت هبدأ اخفيه كمان تحت الحلقات، يا اما اشغله زي ما انتوا شفتوا قبل كده، يا اما بخفيه تحت الحلقات لحد ما اوصل للمكان اللي فيه الفراغ، لان هو ده اللي هشتغل فيه، وبسحبه بالشكل دوت. وبعد كده لما اجي للفراغ هشتغل فوقيه. طبعا في المرحلة دي انا هبدأ اشبك المفرش بتاعي زي ما احنا شايفين. لما باجي اشبك انا ما بشبكش في الاعمدة، انا بشبك في الفراغات. هوريكم دلوقتي هنشتغل ازاي. طبعا لو هشتغل المربع عادي هشتغل زي ما اشتغلنا السطرين اللي احنا اشتغلناهم باللون الاخضر، برتفع كل سطر زي ما شفنا بالظبط وبكمل المربع بتاعي لغاية ما اخلص المربع حسب الحجم اللي انا محتاجاه من عدد الاسطر. لكن دلوقتي انا هشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها الاخضر، بس كمان هنضيف ليها ان احنا ازاي نشبك في المربعات اللي حواليها من المربعات الجراني التانية. انا كنت اشتغلت مربعات قبل كده، واتبقى المربع اللي احنا بنشتغله دلوقتي. هشغل الجزء الاول من المربعات. انا دلوقتي فوق الفراغ، هنشغل من فوق الفراغ المرة دي عشان نشوف لو هنشغل ازاي. طبعا احنا كنا في الاول بنمشي بمنزلقة فوق كل الاعمدة عشان اوصل للفراغ، لكن ممكن كمان نشتغل من نفس الفراغ زي ما هنشوف دلوقتي. هرتفع 3 سلاسل 1 2 3، وهشغل في نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده 2 عمود بلفة كمان. ادي 1 2 عمود بلفة، لان احنا اعتبرنا 3 سلاسل اول عمود بلفة موجود معايا. وهاخد سلسلة هروح للفراغ اللي بعده، فراغ عادي مش زاوية، يعني هشتغل فيه 3 عمود بلفة. ادي 1 هسحب الخيط بس كويس اللي هو طرفين الخيط عشان اثبتهم اكتر تحت الشغل. 2 3، وكده خلصنا تاني فراغ سلسلة. والفراغ اللي بعده فراغ عادي بردك، يعني 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 وسلسلة. دلوقتي وصلنا لزاوية من زوايا المربع. هروح للزاوية وهشتغل مفروض داخل كل زاوية بشتغل 3 عمود بلفة 2 سلسلة 3 عمود بلفة. طبعا انا هبدأ اشبك في الزاوية الاولى اللي قدامي دي، فبالتالي هشتغل نص الزاوية الاول. ادي هنشتغل 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3، وهشتغل الاتنين سلسلة بتوعي 1 2، وهمسك الزاوية التانية اللي قصادي وش الوردة ليا زي ما انتوا شايفين، وبردك الوش الوردة التانية للناحية التانية، بس انا بشتغل على وش الشغل بالشكل ده ورفع الشغل بتاعي فوق الشغل بالشكل ده. هدخل من تحت الزاوية اللي قصادي
هلف الخيط واخرج من تحت الزاوية، وهخرج كمان من الحلقة الموجودة معايا على الابرة. هلف الخيط وهشغل في نفس الزاوية بتاعتي اللي انا بشغل فيها بقية الزاوية، يعني 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وهاخد سلسلة بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. انا خلاص شبكت الزاوية، مفروض اروح اشغل كمان في الفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 لا سوري، احنا في مكان السلسلة هنروح للفراغ اللي بعده وهشبك. هدخل من تحت الفراغ بالشكل ده وهلف الخيط واخرج منه ومن الحلقة اللي موجودة عندي على الابرة، وبعد كده هشغل الفراغ اللي بعده. ادي 1 2 3 زي ما احنا شايفين، بحيث يكون انت قدامنا كده الزاويتين، الزاوية دي والزاوية دي شبكناهم في بعض، وبعد كده الاعمدة قصاد بعضها شبكت في الفراغ اللي بعده، وبعد كده الاعمدة اللي قدامي دي اللي احنا اشتغلناها قصاد بعضها قصاد الاعمدة اللي قصادها. دلوقتي هعمل السلسلة واروح للفراغ اللي بعده، انزل من تحت الفراغ والف الخيط واخرج من تحت الفراغ واخرج كمان من الحلقة اللي معايا على الابرة. هلف الخيط واروح للفراغ اللي بعده اشتغل 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 دلوقتي سلسلة ونروح للفراغ اللي بعده اللي قصادي على طول اهو زي ما احنا شايفين. خلاص بدأنا نشبك الفراغات، الفراغ الاول اللي هو في الزاوية قصاده في الفراغ اللي قصاده، والاعمدة زي ما انتم شايفين قصاد بعضها، الفراغ التاني في قصاد الفراغ التاني والاعمدة قصاد بعضها، والفراغ اللي بعده قصاده على طول والاعمدة قصاد بعضها. هروح للفراغ اللي بعده وادخل من تحته واسحب الخيط منه ومن الحلقة اللي على الابرة، وهروح الف الخيط على الابرة واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده فراغ عادي يعني 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 سلسلة تحته واسحب الخيط واخرج من تحته واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة. هلف الخيط على الابرة وابدأ اشغل الفراغ اللي بعده زي ما احنا شايفين. الفراغ اللي بعده زاوية من زوايا المربع يعني هشتغل نصها بس. ادي 1 عمود بلفة 2 3 هرتفع سلسلة واروح للزاوية اللي قصادي بالظبط في نفس المربع اللي انا بشبك فيه. اول زاوية اهي هدخل من تحتها والف الخيط واخرج واسحب من الحلقة اللي على الابرة. بس دلوقتي قصادي انا عندي المفروض في زاوية تانية هبدأ اشبك فيها في المربع الثالث اللي قصادي. يعني انا دلوقتي كنت بشتغل في المربع شبكت في التاني زي ما احنا شفنا دلوقتي، هبدأ اشبك في المربع الثالث اللي قصادي. يعني قبل ما ادخل اكمل الزاوية اللي في المربع بتاعي الاساسي هدخل كمان في الزاوية اللي هي في المربع الثالث كمان بالشكل ده. هدخل من تحت الشغل زي ما احنا شايفين واسحب الخيط من تحت الفراغ واخرج كمان من الفراغ اللي على الابرة. في المرحلة دي خلاص انا شبكت الزاويتين زي ما احنا شايفين. خلاص الاربع زوايا معايا دلوقتي مشبوكين. هبدأ اشتغل النص التاني من الزاوية بتاعتي. هلف الخيط على الابرة وادخل في نفس الفراغ بتاعي الزاوية اللي احنا فيها وهشغل كمان 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 سلسلة واروح للفراغ اللي بعده في المربع الجديد زي ما احنا شايفين. خلاص احنا ماشيين كده بالشكل دوت، الفراغ قصاد الفراغ بنشبكه والثلاث اعمدة بيكونوا قصاد الثلاث اعمدة. اشبك على طول الفراغ اللي بعده اهو
هدخل من تحت واسحب الخيط منه ومن الحلقة اللي على الابرة، وهلف الخيط على الابرة وادخل في الفراغ اللي بعده اشغل 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 وسلسلة، واروح للفراغ اللي بعده هدخل من تحته زي ما احنا شايفين والف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة، واروح والف الخيط على الابرة واروح للفراغ اللي بعده واشغل 3 عمود بلفة. دي 1 2 3 وسلسلة، واروح للفراغ اللي بعده. الفراغات زي ما احنا شايفين قصاد بعضها، الاعمدة قصاد بعضها والفراغات قصاد بعضها. ادخل الفراغ من تحت الفراغ واسحب الخيط واخرج منه من الحلقة اللي على الابرة، واعمل الفراغ اللي بعده فراغ عادي يعني 3 عمود بلفة. 1 2 3 وهاخد سلسلة. دلوقتي وصلت للزاوية التالتة زي ما احنا شايفين. احنا دايما لما نيجي نشبك في الزاوية بنشغل نصها الاول. ادي 3 عمود بلفة. 1 سوري احنا ما شبكناش دي، ناخد بالنا ما ننساش اي فراغ قصادنا. هشبك بس الفراغ ده الاول وبعد كده الف الخيط واروح اشتغل في الزاوية بتاعتي نصها. ادي 1 2 3 وهاخد سلسلة وهروح للزاوية ادخل فيها واسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي على الابرة واعمل كمان سلسلة، وهروح اشتغل في الفراغ بتاعي تاني اكمل بقية الكورنر بتاعي الزاوية بتاعتي. 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص شبكنا كل اطراف المربع بتاعي، وهبدأ اشتغل على السطر دوت او الزاوية دي الناحية دي لغاية ما اوصل للبداية زي ما احنا بدأناها، وهقفل بالمنزلقة في المكان اللي احنا بدأنا منه في ثالث سلسلة ارتفعتها زي ما انتوا شفتوا طريقة التشبيك. بس ناخد بالنا لان زي ما انتوا شفتوا احنا بنتلخبط حتى واحنا شغالين ان احنا ممكن ننسى فراغ من الفراغات، فناخد بالنا من الفراغات اللي قصادنا ونبدأ نشبكها واحدة واحدة. الزاوية قصاد الزاوية في الفراغات والفراغ قصاد الفراغ، والاعمدة بتكون قصاد بعضها. بس انا ما بشبكش الاعمدة زي ما احنا شفنا، بس بنشبك في الفراغ، يعني بنعمل السلسلة بعد ما بنشتغل الاعمدة بتاعتنا، وبعد ما بنعمل السلسلة بنشبك في الفراغ اللي قصاده على طول ونرجع نكمل بالاعمدة في الفراغ اللي قصادنا الناحية التانية. هكمل لغاية ما اوصل لبداية السطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. خلاص انا خلصت المربع بتاعي. هقفل سلسلة بس الاول وبعد كده هقفل في ثالث سلسلة ارتفاع انا عملتها بمنزلقة بالشكل ده كده. انا خلاص خلصت الكيس بتاعي من المخدة الوش بتاعه. هنشوف هنشبكه ازاي او هنكمل المخدة بتاعتنا ازاي. بس في الاول طبعا نخفي الخيوط بتاعتنا زي ما تعودنا قبل كده كتير تحت السلاسل علشان شغلنا يكون نظيف زي ما احنا شايفين. خلاص ده شكل المربعات بتاعتنا بعد ما شبكناها بالشكل اللي احنا شفناه. وازاي شفنا كمان ان احنا بدأنا الوردة متعددة الطبقات، شرحتها تاني معاكم المرة دي، وازاي حولناها لمربع جراني، وازاي بعد كده شبكنا مربع الجراني في المربعات اللي قصاده على طول، بحيث ان احنا نبدأ نكون مفرش سفرة، مفرش سرير، مخدة زي ما احنا عملناها النهاردة. انا اشتغلت مربع جراني عادي خالص زي مربع الجراني اللي انا عملته معاكم في فيديو قبل كده زي ما انتوا شايفين بنفس المقاس بتاع المخدات بتاعتي. حددت المقاس على اي اساس هقول لكم دلوقتي. انا بعد عدد الفراغات الموجود قصادي. هنعد ادي 1 2 3 4 5. نعد عدد الاعمدة بتاعتنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. يعني في كل زاوية او في كل اتجاه من اتجاهات المربع بتاعي بيكون عندي 15 مكان او مربع من المربعات دي.
هعد بردك في المربع اللي انا اشتغلته 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. يعني بيكون كل 3 عمود بلفة قصاد ال3 عمود بلفة اللي انا اشتغلتهم بالشكل ده زي ما احنا شايفين. الزاوية قصاد الزاوية اهي، وكل 3 عمود بلفة قصاد ال3 بالشكل دوت، والفراغات قصاد الفراغات. على اساس دوت انا حددت طبعا المقاس بتاعي واشتغلت مربع الجراني. بعد كده انا عايزة اقفل طبعا الحدود على بعضها او الحروف على بعضها. جبت اللون البينك، وطبعا الالوان دي بترجع لكم انتوا تختاروها حسب ذوقكم. هلف الخيط على الهواء بالشكل دوت واقفله طبعا عقدة زي ما عملنا قبل كده. هجيب طبعا طرفين الشغل بتاعي وهلف الخيط بالشكل دوت لورا. هدخل الاول تحت من تحت الزاويتين زي ما احنا شايفين، وهبدأ اسحب الحلقة بتاعتي وهرتفع سلسلة بالشكل ده، ارتفاع غرزة الحشو، لاني انا هقفل بغرزة الحشو. طرف الخيط معايا ورا الشغل زي ما احنا شايفين. طبعا هدخل في كل غرزة تقابلني واشغل غرزة حشو. الفراغ اللي في النص اللي في الزاوية بيكون فيه 2 سلسلة، يعني هشغل فيه 2 غرزة حشو. ادي 1 2 بالشكل ده، وهندخل في كل حرف في قصادي، يعني ده اول عمود بلفة قصادي هاخد حرف الفي اللي فيه، وهاخد كمان حرف الفي اللي موجود في اول عمود بلفة قصادي الناحية التانية، وهلف الخيط واخرج بالشكل دوت وهعمل غرزة حشو. حاول بس نثبت طرف الخيط اللي هو البينك ده معانا تحت الشغل. هندخل في تاني حرف في وحرف الفي اللي قصاده على طول في المربع التاني، ونسحب الخيط ونخرج ونعمل غرزة حشو. وهكذا هدخل في كل في كل الغرز اللي موجودة قصادي والغرزة اللي في وشها على طول في المربع التاني، وهعمل غرزة حشو. وصلنا لفراغ عادي، بس دي مش زاوية، يعني هنعمل فيها سلسلة واحدة بس، يعني غرزة حشو واحدة، غرزة حشو. بعد كده هناخد الأعمدة اللي بعدها ال3، هدخل طبعا في حرف الفي لفوق كل عمود واللي قصاده في المربع التاني، واسحب الخيط من الاتنين واخرج واعمل غرزة حشو. وهكذا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بدخل في حرف الفي في كل عمود، وحرف الفي في العمود اللي في ظهره على طول في المربع التاني، واسحب الخيط واعمل غرزة حشو. وفي الفراغات هنا عندي سلسلة واحدة، يعني هدخل واعمل غرزة حشو واحدة. بكمل طبعا على الاساس ده، هكمل لغاية ما اوصل طبعا للزاوية هنا. في الزاوية زي ما اتفقنا بنشتغل 2 غرزة حشو، وبكمل بالشكل دوت على كل المربعات اللي قصادي لغاية ما اوصل للجهة دي. طبعا المكان اللي من تحت ده انا ما بقفلوش، هوريكم هنشتغل فيه ازاي لغاية ما لما اجي اوصل له، علشان دوت اللي بندخل منه المخدة بتاعتنا. هكمل الطرفين دول او ال3 اطراف دول لغاية ما اوصل للمكان اللي تحت دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. خلاص انا شبكت زي ما احنا شفنا بغرزة الحشو ال3 زوايا بتوع المربع بتاعي. خلاص احنا كده خلاص في الزاوية الاخيرة اللي هي الرابعة، اللي المفروض تكون المخدة بتاعتي بتدخل منها. يعني احنا كده خلاص قفلنا المخدة بتاعتنا، ما بقاش غير الوش دوت والوش دوت هنشتغل عليهم، بس طبعا مش هشبكهم في بعض، هشتغل كل واحد فيهم لوحده بالشكل دوت على كل طرف لوحده. انا خلاص زي ما احنا شايفين كده خلاص خلصت، وصلت لغاية الزاوية دي واشتغلت فيها 2 غرزة حشو. هبدأ اشغل الاعمدة اللي بعدها على طول، انا في نفس الزاوية اهي خلاص العمود اللي بعدها هبدأ اشغل غرزة حشو فوق كل الغرز اللي تقابلني فوق كل عمود، وبعد كده في الفراغ مرة، والاعمدة ال3 ادي 1 2 3، والفراغ هشغل فيه مرة واحدة علشان فيه سلسلة.
تاني 1 2 3 والفراغ مرة 1 2 3 والفراغ مرة تاني 1 2 3 والفراغ مرة. احنا كده وصلنا للفراغ اللي هو الفيصل ما بين المربعين. هبدأ اعمل، لو طبعا عايزين تكملوا بنفس الطريقة في الوشين وتركبوا في الاخر سوستة، تخيطوا سوستة، مفيش مشكلة، بس انا ما عملتش سوستة، انا اختصرت الموضوع وعملت مجموعة من السلاسل زي ما هنشوف دلوقتي. من المكان اللي انا واقفه انه هرتفع مجموعة من السلاسل بحيث ان هي تكون شريطة في الطرف ده وفي الطرف ده، نربط منها المخدة بتاعتنا. نزود كمان بالشكل دوت مجموعة من السلاسل بنشتغلها كده كويس، يعني حوالي 5 سنتي لكل سلسلة او حسب ما انتوا حابين طبعا طول السلسلة اللي هتربطوا بيها. وفي نفس المكان اللي انا وقفت عنده هرجع تاني وهشغل غرزة حشو بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين انا شغلت غرزة الحشو بتاعتي، بعد كده ارتفعت مجموعة من السلاسل ونزلت بيها تاني لنفس المكان وعملت غرزة حشو في نفس المكان، وهكمل بنفس الطريقة دي بغرزة الحشو فوق كل الفراغات اللي تقابلني. زي ما احنا شايفين باخد حرف الفي اللي فوق كل غرزة بتقابلني، سواء عمود بلف او فراغ، باخد حرف الفي اللي فوقيها واشغل غرزة حشو بالشكل ده لحد ما اوصل للفراغ اللي في النص، الفيصل ما بين كل مربع والمربع التاني. احنا كده وصلنا خلاص للفراغ اهو، الفراغ اللي ما بين كل مربع والتاني. هدخل في الفراغ اشغل غرزة حشو وهرتفع السلاسل بتاعتي زي ما عملت بالظبط في الاتجاه التاني، بحيث يكون عندي رباطين، يعني رباطين من الناحية دي ورباطين من الناحية دي، او حسب عدد الاربطة اللي انتوا حابين تعملوها ده يرجع لكم. ولو مش حابين تعملوا الاربطة، لكن انا قلت ان هو شيء مختصر ويسهل علينا فك وتركيب المخدة. لكن لو حابين تخيطوا السوست مفيش مشكلة. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت، وهرجع تاني لنفس المكان زي ما اتفقنا، اشغل تاني غرزة حشو وهكمل بنفس الطريقة دي بالشكل ده لحد ما اوصل للطرف التاني زي ما احنا شايفين. وما فوتش ولا غرزة ولا فراغ الا لما اعمل فيه غرزة حشو. ولو حابين تقفلوا بغرزة النص عمود، هي نفس الطريقة اللي بنشتغلها، بس بنشتغلها بغرزة نص عمود مش غرزة حشو. زي ما احنا شايفين خلاص وصلنا للمكان اللي هو في الزاوية بالشكل ده. طبعا احنا اشتغلنا الزاوية اللي فاتت، هروح منقول على طول للزاوية اللي قصادي على طول في المربع اللي هو النبيتي، وهكمل بنفس الطريقة بالشكل دوت زي ما مشينا بغرزة الحشو فوق كل الغرز وكل السلاسل اللي احنا عاملينها. هكمل بنفس الطريقة، ولما اوصل للمكان اللي انا عاملة فيه الرباط بتاعي هعمل قصاده كمان على طول رباط بنفس الطريقة، والمكان دوت هعمل قصاده رباط بالشكل دوت. بتخلص معانا المخدة بتاعتنا، وبنكون عرفنا ازاي نعمل وردة متعددة الطبقات ونحولها كمان لمربع جراني ونشبكها في المربعات اللي حواليها، بحيث ان احنا نكون منها زي ما اتفقنا
مفرش سفرة، مفرش سرير، ممكن مشاية زي ما احنا حابين طبعا. بس لو مشاية الارض مش بتبقى كل المربعات فيها الورد، ممكن بس نستكفى ان بتكون وردة في كل جزئية من المربعات، وبقية المربعات بتكون مربعات جراني بس فاضية، بحيث ان هي تدينا شكل جمالي. دي كانت فكرتنا النهاردة طبعا، وعرفنا كمان ازاي نشبك المربعين في بعض، وكمان قلنا ان احنا عملنا الظهر كمان من نفس الشغل بتاعنا. ممكن لو مش حابين تشتغلوا مربع جراني كبير ممكن تشبكوها في قماش تاني ان يكون لون اللي انتوا تختاروه من الوان الورد. بس انا حبيت ان تكون المخدة كلها بشغلنا بالكروشيه، ما يكونش داخل فيها ولا قماش ولا اي حاجة. وحتى كمان مكان السوستة احنا اخترعنا لها او عملنا ابتكار جديد، ان احنا نعمل شيء مختصر نربط بيه على طول المخدة بتاعتنا، بحيث تكون سهلة في الخلع وفي التغيير بتاعها. دي كانت فكرتنا النهاردة، اتمنى تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.